الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم مع خالد سلطان وحلقة جديدة من حلقات ننطق صح. النهاردة معادنا مع حرف الاتش. حرف الاتش زي ما انت شايف كده على الشاشة، ده شكله في الابر كيس وشكله في اللور كيس، شكله كابيتال وشكله سمول. اوكي. طيب احنا عرفنا شكله وعرفنا اسمه. صوته ايه بقى؟ صوت حرف الاتش زي صوت حرف اله في اللغة العربية. ها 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 كده بالظبط. طيب تعالى بقى اوريك امثلة على صوته وهو في الكلمات. تعالى بقى نشوف. have, how, hen, help, holiday, happy, hand. ها ده صوت حرف الاتش. طيب في كم ملحوظة بقى عايز اقولهم لك على حرف الاتش. حرف الاتش ممكن يجي وما يتنطقش، وعادة لما بيكون قبليه حرف الدبليو، وعادة برضو هتلاقيه في أدوات الاستفهام اللي هي question words، أدوات الاستفهام أو كلمات الاستفهام. زي إيه؟ زي what, when, where, why. هتلاقي هنا الدبليو بتتنطق، الاتش ما بتتنطقش. مش شرط يكون أدوات الاستفهام، في كلمات تانية كتير. whales, white. هنا هتلاقي الدبليو بتتنطق، الاتش ما بتتنطقش. بس ده مش دايما، لا، زي ما قلت لك كل حاجه ليها استثناءات. هو دي برضو من ادوات الاستفهام وجاي قبل الاتش دبليو، ومع ذلك الدبليو هي اللي ما اتنطقتش والاتش هي اللي اتنطقت. طب هي دي الحاله الوحيده اللي حرف الاتش ما بيتنطقش فيها؟ لا، حرف الاتش ممكن ما يتنطقش لو جاي بعديه حرف الاو. زي ايه؟ تعالى اوريلك زي ايه. honest, ghost, our. هتلاقي هنا حرف الاتش ما اتنطقش عشان حرف الاو جاي بعديه. بس دي برضه هرجع واقول لك مش قاعده ثابته، ممكن تلاقي حرف الاتش اتنطق وجاي بعديه حرف الاو. زي الكلمه اللي انا لسه قايلها لك قبل كده، استثناء هو، ما هي دي حرف الاتش منطوق وجاي بعديه او. مش بس دي، هاوس، هورس، كل دي كلمات ممكن حرف الاتش يتنطق وجاي بعديه حرف الاو. زي ما قلت لك قبل كده وبكررها لك في النطق، قواعد النطق انا بديك قاعده تمشيك بنسبه كبيره قوي. الاستثناءات احنا هنواجهها مع بعض. اوكي. بس ده كل حاجه عن حرف الاتش. طبعا في ناس اكيد بتقول لي طب انت ما كلمتناش عن حرف الاتش مع حرف التي، مع حرف السي، مع حرف الاس. انا كلمتك عن حرف الاتش مع حرف السي وشرحته لك واحنا بنشرح حرف السي، وهشرح لك برضو الاتش مع التي ومع الاس لما يجي نشرحهم. لما يجي دورهم احنا ماشيين بالترتيب لحد ما نخلص الحروف كلها. لكن انا ما اقدرش اجمع لك الحروف كلها مع بعض في حلقة واحدة، انت نفسك هتتلخبط في الاصوات. اوكي. فما تقلقش، كل حاجة هقول لك عليها، بس خلينا نمشي خطوة خطوة وبالترتيب. اوكي. بس يا سيدي متنساش بقى تعمل لايك وسبسكرايب وشير وتفعل خاصية الجرس، واشوفك الحلقة الجاية. شكرا، السلام عليكم.